شي شويه، نتوما قربوا غير شي شويه، قربوا. التطبيق السليم ديال القانون، التفاعل الايجابي مع جميع les appels ديال المواطنين. بالنسبة لرقم 19، الحث على العمل الجيد. شنو هو العمل الجيد؟ هو التطبيق السليم ديال القانون والاحترام ديال الناس والاحترام ديال حقوق الانسان والتطبيق الحرفي ديال القانون. غادي يكون انتشار جيد على مستوى المدينه. اللي عنده شي محدد شي مكان ديال الاشتغال غيشتغل فيه، اللي محددوا les zones اللي محددين راه غادي نكونوا فيهم. الناس اللي déjà حددنا لهم les zones ديالهم، le secteur معروف علاش تقسم، chaque arrondissement جوج ديال les secteurs، plus la présence ديال الفرق ديال التدخل ديال plus les agents en civil، relevant ديال النار وباقي الوحدات ديال التدخل. الاحتياطات الامنية اللي محددة راه غادي تكون في بلاصتها. الانتقال من بلاصة لبلاصه اخرى غير محددة الا sur instruction ديال le commandant. نتمنى التوفيق للجميع في هذا النهار هذا، نتمنى لكم سنة مباركة للجميع ونتمنى لكم سنة مباركه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. بداية، سنة مباركة لجميع المغاربة من طنجه للقويره، ويعم هاد السنة هذه ان شاء الله على سيدنا بالنصر والتمكين، طال العمر ان شاء الله على المديرية العامة للامن الوطني، على راسهم السيد مدير العام الامن الوطني ومدير مديرية مراقبة التراب الوطني وجميع الشرطيين الممارسين المتقاعدين وايتام وارامل ديال الشرطيين ضحايا الواجب الوطني. الترتيبات الامنية ديال هذه السنة بحال اللي جرات العاده، نفس الترتيبات تقريبا. اللي معروف هو انه هذا العام هذا بدينا العمليات الامنية كاستعداد لهذا اليوم هذا، يعني بدينا في le 15 15 في الشهر ديال الجاري ومستمرة حتى البارح وغادي نستمروا فيها. غير اليوم كاين الترتيبات شي شوية اللي زايدة لان l'ensemble ديال ال personnel كله خدام. غادي تتم التغطية ديال المدينة ككل، الفنادق ديالها اللي تتعرف بعض الاحتفالات، وكاين الفنادق اللي ما فيهمش احتفالات ولكن غادي تكون مغطيه. Les secteurs كلهم مغطيين، الاحياء. هذا راك ما شفتوا التعليمات اللي تعطات سواء في durant les réunions اللي سبقوا مع رؤساء المصالح وداك الشيء اللي سبقوا هذا النهار هذا، على اساس ان تكون التطبيق السليم ديال القانون، يكون الاحترام ديال حقوق الانسان وتكون الصرامه في التطبيق ديال القانون، والقانون تيطبق على كل شيء بدون ميز ولا حيز ولا هذا. Le corps ديال الصحافه، تنتمنى لكم سنة مباركة انتم كذلك، جميع الصحفيين الممارسين، اصحاب المنابر لا الرسميين ولا غير الرسميين. نتمنى لكم التوفيق في المهام ديالكم انتم. خدمتكم، يلا يهديك. رشيد.